سلام الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. نتمنى تكون غاديين مع السنه ولا بادين السنه 2020 بالصحه والسلامه والهنايا البنات. المهم الفيديو ديال اليوم غادي يكون في الدار البنات، غادي دوزوا معايا النهير في الدار. غادي نجمعوا الدار مجموعين، غنوجدوا الغداء نوجدوا العشاء. المهم داكشي اللي غادي نديرو، غادي نتشاركوا معكم في هذا الفيديو. دابا البنات كما كتشوفوا، شوفوا عرفتي الدار هي مظلمه، راني شاعله غير بالضو باش نبان لكم شويه مزيان. بحال الا تقولي راه هذه راه شي 6 أو 5 ديال العشيه، هو راه مازال نهار. المهم البنات انا دابا يلا فقت صراحه هذه واحد شويه. كنشرب قهوه كيف ما العاده. غادي نجمع الدار دغيا دغيا نشوف، المهم دغيا دغيا غير من الفوق وصافي، غير نستفها غير نرتب، حيت ما عنديش. يلا خملت قبل راس العام، خملت الدار، درت فريمون تخميله للدار. فدابا راه هي كنرتب من الفوق للفوق وصافي. المهم ها نتوما معايا الغزالات، غادي دوزو معايا هاد المهير شنو ما درتو، ها نتوما غادي تشوفوه. البنات دابا جيت للكوزينه، ساليت الدار بالجميع، مازال حتى المواعن ما غسلتهمش، ولكن غادي نصاوب الغداء هو الاول. نطلع هذا شويه باش نبان لكم. نصاوب الغداء هو الاول. المهم هاد الطواجن هذا البنات ديال الحديد خديته جبته معايا من المغرب. كنت دائما كنشري طواجن ديال الفخار، ولكن دغيا كانوا كيتهرسوا ليا فوق لا بلاك، كيتقسموا كيطرطقوا كيتقسموا في النص. واخا كندير كاع داكشي اللي كيقولوا لي خصك ديرو قبل ما تستعمليه وهذا، ولكن ما كيصلح حتى شي حاجه، ما كيفيد والو. المهم هاد المره فاش مشيت خديت طواجن ديال الحديد، وصراحه كيجيو فيه طواجنات مزيونين بحال الطاجين الاخر. انا بالنسبه ليا المهم كيجي زوين. المهم في هاد الطاجين غادي ندير طاجين ديال لاغيكو بالدجاج. المهم خديت هاد الدجاج، ماشي دجاجه كبيره مي هذاك الفراخ، قسمتها في النص، درت عليها بصيله، درت سكينجبير وليبزار. غادي ندير الملحه. غادي ناخذ هذا الخرقوم هذا بعدا. هذا الخرقوم البنات انا مصوباه بيدي. كاين هذا اللي كنجيبو من المغرب، الخرقوم اللي كنعرفو كناخذو من المغرب. ها نتوما شفتوا حتى اللون ماشي بحال اللون ديال هذا ماشي هو ديال هذا داك الخرقوم الهندي، هذاك اللي كيتباع طري. انا كنشريه كيدير بشي 8 اورو الكيلو. كنت خديت كيلو العام اللي فات، خديت كيلو وغسلته وقطعته ونشفته في الظل، زعما غير داخل في الدار، اصلا الشمس ما كتوصلش عندنا في البرد. نشفته البنات وقطعته وحتى نشف مزيان، يبس زعما كرم في مره، وطحنته. هذا البنات كناخذوه، كياخذوا راجلي اكثريه. راجلي ملي كيكون كيدير الريجيم في الصباح كياخذوا مع كويس ديال الماء دافي، وانا كناخذو مع الحامض والكمون والماء دافي في الصباح. والريحه ديالو غزاله زوينه، ماشي بحال الريحه ديال هذا ديال المغرب. هذا ريحته في شكل
وهذا ريحته في شكل. وانا كنفضل الصراحه هذا ماشي هذا، واخا هذا غالي شويه الثمن. خضر كيتباع 8 اورو كيف قلت لكم، 7 اورو 99 8 اورو. المهم كناخذوا دائما من لي ماغازان بيو بحال ناتوراليا، بحال واحد الماغازان واحده اخرى نسيت سميتها، ديما كناخذوا منهم. المهم جبت هذا ديال المغرب، وانا قلت غادي ندير هذا. اصلا كنقتصد عليه حيت فيه مازال غير شويه، وكنستعملو في الوصفات بعض المرات. مني كان بزاف كنت كنستعملو في الوصفات في وجهي، مني بقى غير شويه وليت كنستعمل هذا. المهم درت شويه ديال الخرقوم حيت انا الزعفران ما كنديروش، قليل فريمون قليل فين كنستعمل الزعفران. وغادي ندير شويه ديال الملحه. غندير البنات هاد شويه ديال الماء باش نطيب ليا فيه هاد الدجاج. نزيد واحد شويه، المهم تقريبا كاس ديال الماء فين غادي يطيب هاد الشيء. وغادي نخليه حتى يقرب الدجاج يطيب، وعاد غادي ندير عليه عاد غندير عليه لاغيطون. في هاد الطبيصل هذا درت هنايا القزبور معدنوس، وهنايا درت مطيشه مقطعه، وهنايا درت الفلفله حمراء باش غادي نزوق. البنات صافي هي الغديوه وجدات، صافي راه هي اصلا راه برد دابا باش يزيد يسخن واحد شويه. كيف ما كتشوفوا البنات قلت لكم راه بحال رايه مغربيه. قلت لكم مع الخضر والحمر. المهم البنات فريمون في المذاق كيجي زوين. انا كيف قلت لكم ما عرفتش واش كدار ولا ما كدارش، المهم درتها المره الاولى عجباتني، فوليت مني كندير في هاد الطويجن هكا لاغيكو فكنزوقو هكا. درت مطيشه هي الاولى، بعد زوقت هكا بفلفله وداك القزبر ومعدنوس من الفوق. وصافي البنات هذا هو الطويجن ديالنا. دابا غادي نتغداو ونتلاقاو من بعد. انا رجعت عندكم البنات. المهم كيف ما شفتوا حطيت الغدا. قبل ما نحط الغدا درت واحد الخليطه ديال الزيت الشعري حيت غادي ندخل نغسل دابا واحد شويه. المهم دابا راه علينا وقيله هذه شي نص ساعه وهي عندي او ساعه وهي فوق راسي. المهم قبل ما نحط الغدا درت هذا الزيت الشعري. ها هي دي هنايا البنات نوريها لكم. هنايا البنات عندي الحرمل مطحون، وعندي القرنفل حتى هو مطحون، طحنتهم بيدي، وزيت العود وزيت الحبات البركه دايرهم هنايا. طحنت داك القرنفل والحرمل طحنتهم، من بعد درت زيت العود حيت زيت العود كنعرفوا كتكون فيها شويه الملحه، فدرتها على هذا الخليط ودرته في حمام مريم. وبقى الماء كيغلي وهذا الشيء كيسخن وكنخلط كيسخن وكنخلط حتى سخن مزيان. من بعد حتى سخن وبرد عاد زدت عليه الزيت ديال حبات البركه، راني كنت ديجا وريتها لكم، زدتها عليه وكنديروا الشعري. شققت به سميتو صوبتو صراحه البارح في الليل صوبتو حيت كانت سلالي، وانا بحال هذا الحرمل وهذا كيكونوا دائما عندي. المهم البنات ها انا رجعت كيف ما شفتوا. المهم قبيله كنت دايره الخلطه الشعري، فغسلت شعري وخرجت الصراحه به فازك، راه مازال فازك مصغ ما يضربنيش البرد، وبلوس كانت الشتا كطيح، فكان خاصني ضروري نخرج نتقدى شنو غادي نطيب العشاء، فخرجت به فازك فمصبغي ما يضربنيش البرد والشتا فريمون الشتا كطيح. المهم البنات خرجت دغيا كنت عواله على شي وصدقت غادي نصاوب شي واحد اخر. المهم خديت البنات هذه بات فيتي، خديت جوج حيت كنت باغيه ندير اون كيش بالكفته ولا كريم فريش، فمشيت خديتهم. ساعه ولدي قال لك لا ما بغاش لا كيش، بغى لا طارط، بغى الكراتان ديال بوم دو تير. دابا غادي نصاوب الكراتان ديال بوم دو تير حيت ما بغاش لا كيش. المهم خديت جوج من هادو لي بات فيتي. خديت هذا لا كريم فريش، هذا خديت اونتيي لا كريم فريش اونتيي. خديت الفرomاج البنات هذا كور دو ليون، خديت جوج. خديت لا كومبوت البنتي حيتاش تسالات ليها الفران داير فضيحه كيصوني.
خديت لها لي كومبوت، واخا صراحه ما كتبغيهمش ولكن كنبزز عليها باش تاكلهم. خديت لها جوج. خديت الزبده باش كنطيب، المهم هذه راه بورطارتيني ولكن انا كنطيب بها. خديت سيرو ديراب هذا بور لي بانكيك، وهذا كيعجبني، هذا زوين المذاق ديالو فريمون زوين. وحتى القريعات كيعجبوني، عندي وقيله شي 3 ولا 4 ديال هاد القريعات، كل وحده شنو دايره فيها، وحده دايره فيها زيت ارغان، وحده زيت البلديه، وحده المهم كل وحده شنو دايره فيها. خديت هادو البنات انا كناخذهم دائما، هادو ديال ماجي، كنديرهم في في الدجاج، كنديرهم شحال من حاجه. ولقيت الرمان، وانا كنموت على الرمان صراحه كاملين، حتى راجلي عزيز عليه الرمان، وانا خديته وراه مازال عندي ديك الشبكه عامره، وعندي واحد الشبكه اللي محطوطه هنايا عامره، فلقيته عاوتاني وانا ناخذه. المهم دابا غادي نرجع هاد الشيء هذا، ندير كل حاجه في بلاصتها، وغادي ندخل الكوزينه دغيا غادي نصاوب الكراطه. ولدي مشى لابوكس، هذه راه هي 6:15، هو عنده البوكس مع 6:30، فهو مشى وخاصو يجي ياكل العشاء واجد ناضي محطوط فوق الطبله، باش غير يجي يدوش ياكل ويمشي ينعس، حيت 8:30 خاصو ينعس حيت غدا عنده المدرسه. المهم دابا غادي نرجع هادشي لبلاصتو البنات، غادي ندخل الكوزينه باش نوجد الكراطه. المهم انا غادي نوريكم الطريقه، فاصون راه كلشي كيعرف يصاوب لي كراطه، من ما فيها باس نشارك معكم الطريقه ديال الكراطه. هنايا البنات في هاد الزلافه درت جوج بصيلات مشلضين مع فلفله صفراء. المهم في الغدا شفتوني درت فلفله حمراء ودابا فلفله صفراء، حيت كانوا مازالين عندي غير جوج ديال الفلفلات، وحده حمراء وحده صفراء، فوحده درتها في الطاجين ديال الغدا، ودرت هاد الفلفله الصفراء هذه حتى هي اللي بقات درتها في هذا، درتها مع هاد البصله. المهم هنايا عندي جوج بصلات مشلضين وفلفله صفراء قطعتها وشحرتهم بزويته بلديه ولا زيت الزيتون. هنايا البنات عندي تقريبا 200 غرام ولا 250 غرام ديال الكفته اللي شحرتها حتى هي في شويه ديال زيت العود. هنايا عندي بطاطا اللي قطعتها على هذا الشكل هكا وسلقتها نص سلقه، وفي هذا المول ولا هذا اللاطا ولا الغطار ولا شنو كيقولوا له دهنته بالزبده، فيه غادي ندير هذا الكراطون باش غادي يدخل فيه. المهم دابا شنو غادي ندير، غادي ناخذ هذه البطاطا وغادي نستفها هنايا، غادي ناخذ عاوتاني شويه من هاد البصله وغادي نحط هكذا من الفوق، وغادي ناخذ عاوتاني الكفته وحتى هي غادي نديرها من الفوق بحال هكا. وهنايا البنات عندي هذيك البصله كتعجبني هذه في بزاف ديال الحاجات، غادي ناخذ شويه بحال هكا وغادي ندريها بحال هكذا من الفوق، فوالا. وعاوتاني غادي ندير الطبقه الاخرى ديال البطاطا اللي بقات ليا، وغادي ندير نفس الشيء، غادي ندير البصله ندير فوق منها الكفته وندير شويه من هذه البصله اللي يابسه، ومن بعد غادي نرجع عندكم باش نوريكم لاصوص اللي غادي نخوي فوق منها. ودابا البنات جا وقت الصوص اللي غادي نخوي فوق منها. غادي ناخذ هذا لا كريم فريش اونتيي، غادي نخويه في هذه الطويصه، وغادي ندير الملحه، وغادي ندير هذا واحد المزيج ما بين دوك البهارات بحال هكا. غادي ناخذ هذا كيطلق نسمه زوينه في لي غراتان وحتى في لي صوص بور لي بات، كيطلق المذاق ديالو زوين. المهم غادي ندير هنايا نطحن شويه، حيت هذيك البصله والفلفله ما درت لهم لا ابزار لا حتى شي حاجه الا الكفته اللي نسمتها بالابزار وشويه ديال الملحه. المهم هنايا غادي ناخذ هكا هاد العشيبات اللي كيكونوا، تقدروا ديروا اي حاجه في الاعشاب المنسمه اللي نتوما كتبغيو. انا خديت هذا مرجولين، وهنايا عندي الزعتر، فغادي ناخذ شويه ديال الزعتر فوالا، غير شويه طاح ليا واحد شويه هنايا، وغادي نحكو في يدي
بحال هكذا وغادي نطلقو هنايا. فوالا وغادي نخلط هادشي هذا مزيان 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 مزيان. غادي نزيد فيه الفرomاج غابي، وغادي نخويه من فوق هاد الخليط هذا. فوالا ودابا غادي نفرتت هذاك الفرomاج نكحزو كامل هكا باش يجيني محمر من الفوق، حيت انا اصلا عندي كلشي طايب. فغادي ندخلها دابا الفران، راه هو كيسخن، درتو على 180 واحد 10 دقائق هكاك ما كاملاش، حيت كلشي طايب الا البطاطا اللي سلقتها غير نص سلقه، مي البطاطا حيت مقطعه رقيقه فدغيا كطيب. ولا البنات هذه هي العشيوه ديال اليوم، غادي ندير معها شليضه خفيفه وصافي. البنات من بعد ما رديت الكراطان طيب فدرت هنايا واحد الشليضه خفيفه ظريفه اللي فيها المايس، فيها الخيار، فيها الطوماط، فيها البيتخاف، بيرسيل وخيزو بحال هكا. المهم شليضه باش او موان يجيو دي ليغوم فري فوق الطبله. فغادي نوجد لها دابا لاصوص. غادي ناخذ الزيت البلديه، هاد لي بزار اللي عاد وريتكم عاد دابا، واحد المجموعه من لي بزارات مليحه، و السيترون غادي نديرو في هاد الزلافه، وغادي نخلط هاد الشيء وصافي. وهي العشيوه ديالي واجده، ونخلطو كلشي وصافي. هي العشيوه وجدات، حتى الكراطان هي طابت، انا غنوريها لكم دابا. غادي ندير لاصوص وغادي نمشي نوجد الطبله بعدا باش يكون كلشي محطوط فوق الطبله. وها هي البنات، ها هي الكراطان مازال سخونه. شفتوا البنات كتجي فريمون مزيونه، كتجي بنينه سيرتو في المذاق. المهم الشكل ما يهمش، المهم هو المذاق. فريمون كتجي زوينه البنات، كتجي بنينه. ولدي راه كيحمق عليها، داكشي اش كنت باغيه ندير لاكيش وقال لك لا بغيت الكراطان بالبطاطا، فدرنا له الكراطان بالبطاطا. دابا غادي نمشي نوجد الطبيله. اي فوالا البنات، ها انا وجدت طبيله، حطيت الكراطان، حطيت شليضه، الماء، الكيسان، وجدت بليصه ديال اميره ديما كتسالي بالماكله كتحط داك البيبي ديالها زعما تما يحضي لها البلاصه. المهم البنات الكراطان كتجي مزيونه كيف ما كتشوفوا، كتجي بنينه وكتجي هذيك سورتو داك البصله المحمره كتعطي واحد القرميشه في الكراطان مزيونه. وصافي هذه هي الطبيله ديال لاشا انا وجدتها. هذه دابا 7:30. مهم الوقت على ما يدخل ولدي، راه غادي يدخل دابا في هاد الدقائق الجايين غيدخل، غادي يدوش. هي هذيك غادي تكون 8 يتعشى، من بعد يمشي ينعس. وصافي الغزالات، بهكا نكونوا كملنا النهار ديالنا. نتمنى تكونوا دوزتوا معايا هاد النهار مزيان، تونستوا معايا. بوسه كبيره مني ليكم وكنبغيكم بزاف، وشكرا لكل وحده كتدعمني في القناه وكدير لايك وكدير ابوني وكتكتب لي كومونتير زوين. كنشكركم من كل قلبي، وكنتمنى يا ربي هاد القناه تكون كتونسكم، تكون كتعجبكم. اللي مازال ما مشاركاش في القناه كنتمناها تشارك في القناه وتشجعني. هذا غير طلب البنات الا جات على خاطركم، وانا كنقول لكم تهلاو ليا في راسكم، ونتلاقى ان شاء الله فيديو واحد اخر. سلامه.